يوم الاثنين من الأسبوع الخامس من الصوم الكبير، وأعلنتها للأطفال. اليوم أبدأ معك مرحلة جديدة، لا أثق في ذاتي وفهمي، بل أتكل عليك وحدك. أنت تخلصني من جيوش العدو، وتنقذني من الموت ومن سلاطين الظلمة. أنت تملأ قلبي بنعمتك، فيلتهب بحبك ويلتصق بك. أنت تقودني في الطريق، وتحميني من الذئاب، وتشبعني وترويني. أنت تثبتني فيك، وتهبني الحياة الأبدية، وتلبسني ثياب العرس. أنت تحمل أثقالي، وتريحني، وتظهر لي ذاتك، وتطبع في وداعتك واتضاعك. أنت تحملني أنا خروفك، وتحفظني، وتهبني الحياة الأبدية. ربي يسوع، أنر عيني قلبي، وهبني هذا السر العظيم الذي للطفولة، سر الوداعة والاتضاع وشوق محبتك الحقيقية.